النهاردة هنعمل كيكة شتوية رهيبة، بجد رهيبة، لانها كيكة غير كل الكيكات اللي احنا بنعملها في الشتاء. بالبرتقال وبالجزر بالزبيب، بالتمر. فيها حاجات كده، مكونات تدي طاقة كده ومشبعة جدا جدا. حلو في الكيكة دي فعلا مشبعة. القطعة الواحدة مع كوباية شاي بتحس ان انت كده واكل قالب كيك بحاله. بجد خطيرة جدا، مكوناتها حلوة قوي. آه وحلوة كمان للأطفال، لأنها فعلا مشبعة وفيها فيتامينات كتير من المواد اللي احنا هنحطها. أتمنى تجربوها، أتمنى ان هي ان شاء الله تعجبكم. عندي 3 كوبايات مطحونين من الشوفان، وعندي كوباية كبيرة من الجزر المبشور، بما يعادل 3 جزرات وسط. هاخدهم وأقشرهم وأبشرهم. وبعد كده هحط معلقتين كبار من الزبيب، وبعد كده هحط معلقة صغيرة من الفانيليا، وهنحط بعد كده معلقة كبيرة من البيكنج باودر. وهنا انا استخدمت زيت نباتي، بس طبعا تقدروا تستغنوا عنه وتحطوا او تستبدلوه بزيت زيتون. دي ربع كوباية من زيت النباتي، ممكن تستبدلوها بربع كوباية من زيت الزيتون. وانا هنا بقى هعجن الكيكة بتاعتي بكوبايتين كبار من عصير البرتقال. عصير البرتقال ده فريش طبعا، كل ما كان فريش اي حاجة بنستخدمها كل ما كانت طازة كده وفريش كل ما كانت احسن. دول كوبايتين برتقال فريش بقى كده، حاجة تحفة من غير سكر من غير اي حاجة. هبدأ اقلب الكيكة بتاعتي كويس، مش قادرة اوصف لكم المرحلة دي اصلا خطيرة. الالوان كمان في الكيكة حلوة قوي، ريحة البرتقال خطيرة. هبدأ اقلبها كويس قوي. احنا ممكن نكتفي بان انا هحط لسه تمر وهحط كمان عسل. بس انتوا ممكن تستكفوا بان احنا نحط 3 أو 4 تمرات متقطعين كعبات صغيرة كده. انا ما كانش عندي تمر فانا استخدمت معجون التمر، قطعته كده مكعبات صغيرة. ممكن نحط معجون التمر ده ونكتفي بالسكر اللي في الكيكة، هتبقى مسكرة وحلوة جدا. لكن الناس اللي بتحب حاجة مسكرة اكتر من كده شوية ممكن تضيفوا معلقتين كبار عسل او سكر ستيفيا. انا قلبت كيكة كويس اهي، وحطيت حوالي معلقتين كبار من معجون التمر او 4 5 تمرات متقطعين. ممكن تكتفوا بكده، تبقى الكيكة طعمها خطير ومسكرة. بس انا حبيت اضيف معلقتين كبار من العسل. لكن انتوا ممكن تستغنوا عن مرحلة العسل وتستكفوا بمعلقتين كبار من معجون التمر او 5 تمرات مقطعين صغير. الكيكه دي طعمها بجد تحفه. التمر مع الزبيب مع الجزر مع البرتقال اللي احنا عاجنين بيه، بجد ريحتها حلوه، خطيره خطيره خطيره. اتمنى تجربوها، ان شاء الله تعجبكم. حلوه كمان الاطفال جدا. انا قلبتها كويس كده بالطريقه دي عشان ميبقاش فيه اي شوفان من تحت. عندي بقى انا استخدمت القالب المربع البايركس ده، تقدروا تستخدموا طبعا اي قالب انتوا عايزينه. انا بقى بطنت، اهم حاجه الكيكه تتقلب معاكي كويسه، تبطني القالب تبطينه كويسه. انا دهنت القالب بدهن زيت زيتون وبطنته بشويه شوفان كده. ومسخنه الفرن على درجه حراره 180. ظبطت كده بس القالب عشان تبقى الكيكه مستويه معايا. وهحطها على درجه حراره 180 لمده 30 35 دقيقه، طبعا حسب الفرن بتاعنا. انا بقى هبدا احط بقى احضر الصوص الابيض الخطير بقى ده. عندي مكعبين او مثلثين من الجبنه النستون. لو ما فيش ممكن معلقه كبيره من الجبنه الكريمي، لو ما فيش مشكله. عليهم هحط كوبايه كبيره من الزبادي، وهقلبهم كويس قوي. الجبنه بتدي طعم حلو كده للصوص، وبتدي طعم كريمي فيه اكتر. هقلبهم كويس مع بعض كده بالشوكة كده. هبدأ اهرس الجبنة او بالمعلقة، هتتهرس معايا على طول. حتى لو احنا كمان منزلينها على درجة حرارة الأوضة، هتبقى سهلة ان احنا نفرد الجبنة. بعد كده حطيت معلقتين كبار من الحليب البودر، بيدي تقل للصوص وبيدي طعم حلو جدا. انا حليته بقى بكيسين سكر دايت، ممكن تحلوه بعسل طبعا زي ما انتوا تحبوا. وهقلبه كويس قوي. الصوص ميزته بقى ان انا مش عايزاه تقيل قوي ولا عايزاه خفيف قوي، انا عايزاه يبقى وسط، يتحط على الكيكه، ما يبقاش تقيل قوي ما يبقاش سائل قوي، يبقى مظبوط نوعا ما. فانا هقلب كويس جدا، ولو احتجت لو لقيته متماسك شويه ومحتاج ان هو يبقى سائل نوعا ما، هبدأ اضيف معلقتين من الحليب، مش اكتر من كده. انا لقيته متماسك شويه معايا فضفت معلقه حليب اهي، وهقلبه الاول.
واشوف القوام بتاعه مظبوط ولا لسه عايز ان احنا نتقله شوية. لقيته لسه محتاج ان هو يخف شوية بسيطة عشان ما يبقاش ماسك جامد في الكيكة من على الوش، فضفت المعلقة التانية. هقلبه كويس بالطريقة دي كده بالراحة بأي معلقة بأي شوكة. وبعد كده مش هنحط الخليط بتاعنا ده على الكيكة على طول وهي سخنة، لازم الكيكة تطلع تبرد تهدى ونقلبها ونحطها في الطبق بتاعنا اللي هنقدمه. بعد كده نبدأ ندلق بقى الصوص بتاعنا الجميل ده على الوش، ونتأكد ان الجبنة كده دابت وان الحليب داب كمان معانا في الصوص ده. خلاص الكيكة بتاعتي خطيرة بجد تحفة، شكلها وريحتها بقى مش قادر لكم على ريحتها جميلة قد ايه، سمكها كمان حلوة جدا. كده خلاص بردت وهديت، هبدأ بقى اضيف الصوص بتاعي بقى على الكيكة من على الوش بالطريقة دي كده. انا هفرد الصوص كويس. هنزل بقية الخليط كله بالاسباتشلا عشان انا عايزة الخليط بتاعي يبقى الكيكة بتاعتي تبقى كده فيها صوص كده من على الوش، مش حابة انه ينزل مع الجناب قوي، بس انا هنزله كده نوعا ما كده حاجة بسيطة، بس انا عايزاه يبقى الوش بتاعه كده ايه كله كريمة كده ومظبوط. بعد كده بقى هرش رشة قرفة كده من على الوش، برضو دي خطوة اختيارية جدا، بس القرفة برضو بتدي للكيكات بتحسسني بالشتاء وبتدي كده للكيكات طعم رهيب. معلقة كده صغيرة كده من القرفة كده زينة للوش كده من على الوش برضو. وممكن تزينوها برضو بمكسرات زي ما انتوا عايزين، او بمعلقة صغيرة برضو كاكاو باودر كده برضو ممكن تزينوها، الاختيار يرجع لكم. وممكن تسيبوها كده من غير اي كاكاو او من غير اي قرفة، بس القرفة بتدي طعم حلو قوي وشكل كمان جميل. انا بقى هقدمها بقى، هقطعها بقى مكعبات، اقطعها مربعات ومكعبات كده وابدا نقدمها. حلو قوي بجد، مش قادره اقول لكم شكلها جميل قد ايه، وطعمها حلو حلاوه مع كوبايه الشاي الصبح او مع كوبايه القهوه بجد خطيره. ممكن كمان ناخدها كوجبه عشاء، ما نتعشاش متاخر قوي، نتعشى بدري شويه قبل الساعه 6، ناخد قطعه منها مع كوبايه شاي او كوبايه قهوه. خطيره بجد، مشبعه جدا جدا وحلوه كمان جدا للاطفال. الكيكات الشتوية من احلى الكيكات اللي بتنفع في الشتاء بصراحة، يعني الكيكات الشتوية دي بتبقى رهيبة بجد. هقطعها كده مكعبات وهبدأ اقدمها بقى بالشكل الخطير ده. القطعة الواحدة بتتكلم عن نفسها يا جماعة، بصوا حلوة عالية، شكل الجزر فيها حلو قوي. الزبيب طالع منها برضو شكله جميل. قطع التمر برضو او معجون التمر خطيرة بجد، اتمنى تجربوها لاني فعلا بجد حلوة قوي، طعمها خطير، متاخدش وقت، مكوناتها سهلة وبسيطة ومشبعة جدا، اتمنى تعجبكم يا رب.